السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم عادل رفاز، développeur.net. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. في الفيديو اللي فات الشباب شفنا كيفاش نديكلاري واحد الليستا en dimensions، وشفنا كيفاش نعمروها، كيفاش نافيشيو منها des valeurs. في هذه الحلقة ان شاء الله ولا في هذا الفيديو الجديد غادي نشوفوا كيفاش نديكلاري واحد الليستا deux dimensions. غادي نحلو ال Excel ديالنا باش نشوفوا شنو درنا في الفيديو اللي فات. Alors، في الفيديو اللي فات ديكلارينا واحد الليستا وسجلنا فيها واحد les valeurs comme string، alors عادل، جنات، محمد et ادم. في هذا الفيديو الجديد غادي نشوفوا كيفاش غادي نديكلاري واحد الليستا deux dimensions، وغادي نشرحوا بعدا شنو هي deux dimensions، ومن بعد غادي ندوزو لل Visual Studio ان شاء الله وغادي نديرو un exemple باش نعرفوا كيفاش كديكلارا وكيفاش كنعمروها. Alors، هذه هي ليستا deux dimensions اللي تيكونوا فيها des lignes و des colonnes، OK. في الليستا une dimension كيكون فيها غي ligne، OK، وال ligne كنعمروه بزاف ديال les هذا، بزاف ديال les variables. مثلا غادي نديكلاري واحد الليستا ديال، كيف ما شفنا في الحلقة اللي فاتت، ديال les names، وغادي نحطو فيها بزاف د les valeurs: عادل، جنات، محمد et ادم. mais في الليستا deux dimensions غادي نديكلاريو واحد الليستا اللي فيها des colonnes et des lignes. مثلا les colonnes هما هادو، les colonnes ها هما كيف ما تتشوفوا هنايا، و les lignes هما هادو les lignes، OK. Alors، في les colonnes مثلا هنا غادي نسميو هما هادو les colonnes، OK، هما هادو les lignes، OK. هادي غادي نهزوها لهنا، نحطوها هنا، OK. في ال colonne الاول مثلا نقدروا نديرو هنا مثلا نقدروا نديرو هنا 10، هنا 15، هنا مثلا 13 ولا 23، هنا 5، وهنا نديرو مثلا 2، OK. ال ligne الثانية غادي نديرو فيها مثلا هنايا نقدرو نديرو هنا مثلا تاني 17، نديرو هنا 20 or 23، نديرو هنا تاني 4، 2، 6، OK. الى جينا هنا دابا، هاد الليستا اللي deux dimensions مثلا سميناها، نقولوا هنا في سميتها، سميناها هنايا مثلا note، OK. غادي نجيو لهنا، مثلا بغينا نديكلاريو، بغينا نافيشيو note، OK، 2، 2، مثلا 3، 4 مثلا. واخا، هاد note هي هاد ال array list اللي deux dimensions، هاد الجوج هي les lignes، OK، و هاد الربعة هي les colonnes. Donc هادو هما les lignes، هادو هما les colonnes، هذا colonne، هذا colonne، هذا colonne. Alors، هاد الليستا مثلا خاصكم بحال هكا تحفظوها: هنا ال lignes وهنا colonnes، OK. هاد الليستا مثلا هادو الاول هو كنحطو هنا les lignes وكنحطو هنا ال colonnes، OK. Alors، بغينا نافيشيو لينا هنا ال ligne الثاني، ال colonne 4، la valeur اللي كاينه في ال ligne الثاني في ال colonne 4. ها ال ligne الاول، ها ال ligne الثاني، OK. غادي نجيو 1، 2، 3، 4. Donc في هذه الحالة شنو غادي afficher لينا هنا؟ غادي afficher لينا 2. بغينا مثلا نجيو نافيشيو لنا هنا note ديال 1. مثلا la ligne الاولى غادي نافيشيو فيها 3. Donc هنا غنجيو la ligne الاولى هي هادي، donc غادي نمشيو l'index 3 في la ligne الاولى، يعني ال colonne 3 في la ligne الاولى، ها 1 ها 2 ها 3. OK، اللي هي غادي afficher لينا 23. هادشي بدينا حنا مثلا من 1، mais هو حنا normalement في ال liste راه تنبداو ديما من ال zéro. Alors راه كنبداو ديما من ال zéro. غير في هاد ال petit exercice اللي درت لكم في l'Excel انا اختاريت نبدا من 1. OK، غنمشيو دابا لل Visual Studio وغادي نشوفو كيفاش غادي نديكلاريو واحد الليستا وغادي نشوفو كيفاش غادي نافيشيو منها. Donc غنجيو لل Visual Studio ديالنا، غنجيو لهنا غنديرو مثلا واحد ال int. OK، غنديرو هاد المعقوف هاد les guillemets ديالنا، وغادي نجيو وغادي نديرو هنا واحد الفاصلة فحال هكا، وغادي نسميوها سميناها notes، وغادي نجيو نكملو ال déclaration ديالنا new int مثلا، وغنجيو هنا وغادي نديرو مناش كتكون، غنديرو واحد deux lignes كيف قلنا، وغنديرو واحد 4 colonnes. OK، صافي، هي هذه الليسته ديالنا. حاليا خاصنا نمشيو حنا دابا نعمروها بداكشي اللي عندنا في l'Excel. واخا غادي نديرو هنا notes، غنديرو هنا عفوا غنديرو هنا الاقواس ديالنا هكا، وغنديرو مثلا هنايا غنديرو مثلا ligne 0 position ال colonne 1. ها شنو غيكون فيه؟ غنديرو فيه مثلا، غنشوفو ال Excel ديالنا هنا مثلا عندنا 10. OK، غنديبليكيو هاد la ligne ديالنا كيف شفنا في هذا في الفيديوهات اللي فاتت، وغنديرو هنا la ligne 0 ال colonne 2، وغنديرو colonne 3، وغنديرو colonne 4. Donc هنا عندنا 10 15 23 5. غنجيو لهنا غنديرو 10 12 23 5. Donc هنا عمرنا la ligne 0 ديال liste notes. OK، دابا غادي نجيو نعمرو هادشي كامل، غادي نديبليكيو contrôle D، غنديرو هنا واحد l'entrée، وغنجيو لهنا وغادي نعمرو la ligne 1 ديال liste notes. ligne 1 يعني هادو خصنا نديرو هنا ligne 1 ligne 1 ligne 1 ligne 1. Donc هنا نقدرو نعمروهم بهاد ال data اللي هنا 17 23 4 2. Donc نجيو لهنا نديرو 17 23 4 مثلا 2. هنا كيف ما قلت لكم تاني انا بديت من 1، نقدر هنا نبدا من ال zéro، ندير هنا 0 1 2 3 0 1 2 3. Donc هادشي اللي كاين في هاد الفيديو، شفنا كيفاش كديكلارا ليستا deux dimensions، تنديكلاريوها فحال هكا le type ديالها، وتنديرو هنا la ligne ال colonne، وتنسميوها السميه اللي بغينا نسميو égal à new int، وتنديرو شحال بغينا يكون فيها في شحال ديال les lignes وشحال ديال les colonnes، وجينا لهنا وعمرناها. OK، عمرنا les notes ديالنا ديال ال ligne الاول، وعمرنا les notes ديالنا ديال ال ligne الثاني، ونقدروا لا بغينا نافيشيوهم ب Console.WriteLine، ونختاروا ال position ديالنا اللي بغينا، ال ligne اللي بغينا وال colonne اللي بغينا. ونافيشيوها، ولا نقدروا نديروا واحد la boucle for ونافيشيو كاع les notes اللي عندنا في la liste. OK، donc هادشي اللي كاين في la vidéo، باش ما نطولوش الفيديو. نشوفكم في فيديو جاي ان شاء الله. كان معكم عادل رفاس، développeur.net.